السلام عليكم. صلوا على محمد وآل محمد السامعين والشايفين. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليكم. السلام عليكم. ابو الفضل العباس، دول شباب العباس خدام الامام الحسين عليه السلام. واحنا شياب العباس. واحنا شياب العباس. يلا مكتوب قاعد ابو علاء السيد. ان شاء الله، ان شاء الله هذا، ان شاء الله يروح، ان شاء الله يروح رسالة الفرات، الفرات. وين السنة؟ ان شاء الله السنة الجاية كربلاء. ان شاء الله، ان شاء الله، ان شاء الله. ها قيمة ابو عبد الله الحسين. وشوف هاي اللي تسال عن القيمة ان شاء الله، هاي صورناك. يلا اي الله الله راكب النجف. يلا يلا الله الله حسين وينه؟ بالسيوف مقاطعينه. الله الله حسين وينه؟ بالسيوف. هذه اسوي لكم شيء، هذا قاعد يكسر ال chickpeas. ان شاء الله هسه اجيب حسن وحسين هم يصورون حتى تجي الصورة ان شاء الله. ان شاء الله. هاي القيمة اللي كنتوا تسالون عنها. طيبة والله، كلش طيبة. هذا هم قدر. شوف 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 القدر، شوف القدر. اللهم صل على محمد وآل محمد. بعد عندنا دجاج ولا صار لي من الساعة 9 هنا والله. ايش صور صور صور. لا بالك. قام قام قام. هلا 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 هلا. باكر ماكو يقول عبالهم صورة هو فيلم. هاي شلون ننزل جوا ازدحام. قام قام. هذا الاكل المن لابا عبد الله. السلام عليكم. السلام عليكم. عليكم السلام. عليكم. وين؟ هلا هلا بالتمن. دير عمي فؤاد، دير دير. صور صور صور. هذا المي شكله حار. يلا هذا بارك ترى اسمه. حجي مي جديد هذا قديم. هذا اللي بديناه هذا المي هذا المي اللي كان عندنا. هذا مو بملح هذا. اي دير هنا. دير هنا هذا مال هذا المي بارد بس اسمه ترى. بس يشرب منه. هذا كلش بارد. حتى شوف البخار يطلع. صوره صوره. صور لا تمسح. هو هذا. لقينا طنجره، لقينا عندنا واحد يغسل لنا هاي المواعين الزايدة. اثير اثير اغسل المواعين، اثير اثير اغسل المواعين. هذا يغسل المواعين دائما هنا. رامبو رامبو. السلام عليكم. افلح من صلي على محمد وال محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. ثانية على حب أمير المؤمنين علي. اللهم صل على محمد وآل محمد. الثالثة بأعلى أصواتكم. اللهم صل على محمد وآل محمد. ما يعرف يجيب.